السلام عليكم، مرحبا بكم إخوان الأخوات في القناة ديالي. اليوم بغينا ندوي على واحد الموضوع مهم اللي ما كيعرفوش بزاف ديال المغاربة في هذا الموقع كاش بي، واللي هو موقع صادق 100%. وراه كلشي يعرف باللي صادق، حيتاش كيبينو إثباتات السحب لكاع الفائزين. وكما كتعرفوا المبلغ ديال الفوز 1000 درهم، وكيختلف من شخص لآخر في المدة في مدة جمع النقاط. كاين اللي كيجمعها في مدة قصيرة، وكاين اللي كيجمعها في مدة طويلة. داكشي كل واحد وعلاش قادر. المهم، هاد الخاصية اللي جابتها كاشبون واللي جديدة هي في اي بي. هذا حاجة زوينة داتها كاشبون، وساعدت بها المشاركين في هاد المسابقة ولا. مهم، كما كنقولوا كيفوزوا بزاف ديال المشاركين كل سيمانة، ولا تقريبا كل شهر، كل سيمانة ولا 15 يوم، داكشي على حساب الجهد ديالك. غتسالي 50,000 نقطة غتحول ليك إلى 1000 درهم. كتبع الخطوات وكتسالي كلشي بخير وعلى خير. المهم، اللي ما تسجل يتسجل دابا. هنايا كود باغيناج ديالي، اللي بغاه غيتسجل به بطريقة سهلة. هذا بالنسبة للمبتدئين. أما الناس اللي خدامين صافي تسجلوا ولا خدامين في كاشبو كيتفرجوا في الإشعارات، ممكن ليهم يشاركوا الباغيناج ديالهم. الكود ديالهم اللي كيبان في خانة فيها باغيناج. بالنسبة للباغيناج، فيه واحد القضية تا هو مهمة. قداش ما شاركتي الكود ديالك كتستافد في 50% من النقاط اللي كيتفرج فيهم، اللي كيربحهم، عفوا، اللي كيستافد منهم الشخص اللي دخل بالكود ديالك. داكشي علاش غير تسجل وشارك الكود ديالك، حتى هو غيفيدك بزاف. وهاد في اي بي حتى هو راه عنده بزاف ديال الايجابيات. حتى هو كيسرع في الربح بجمع النقاط، وكيكونوا اشهارات زايدين وحتى في النقاط. المهم، اللي بغا يشارك في هاد في اي بي ضروري ومكان خاصو يخلص 49 درهم للعام. هادي قضية زوينة، 49 درهم للعام. كاينة دابا في طريقة سهلة، كاينة على شكل خلاص بالبطاقة البنكية، وكاينة عاوتاني بطريقة أخرى في وفاكاش. المهم، راه الربح كاين، جربوا وما غاديش تندموا. 5 دقايق اللي غادي ندوزو في الإشعارات، تقريبا 5 دقايق، وغتربحوا كل نهار، غتربحوا نقاط كثيرة مع في اي بي، غتستافدوا بزاف. وان شاء الله غيكون الفوز للجميع. نتمنوا الجميع الفوز والصحة والسعادة، هادو هما أساسيين. ايوا، الله يسهل على الجميع. دابا غنديكم الموقع فين كاين كلشي واضح، كلشي على بركة الله.
هذا هو الموقع الخاص بكاش بيب. انا غادير كتمكونيكتي داكشي علاش جا سوق كونيكتي، يعني بحال خرجت. هنا هادي هي الصفحة اللي كتظهر لكم في الاول فاش كتدخل الموقع. كلشي كاين، كلشي باين هنا. شتي جو كاني 1000 درهم، كون طون 50,000 بوند. غير تجمع النقاط مطلوبة كتربح 1000 درهم. وكما قلت لكم السحوبات راه كاينة، هادو هما الفائزين. مهم هنا فين كاين، الا تسجلتي هنا فين كتدخل، هذا مكان الحساب ديالك. بالنسبة اللي ما مسجلينش، هنا فين غيتسجلوا، ها فين، هاهي سانسكري، هادي كتكليكي على هادي بحال هكا، كتلقى هاد المعلومات اللي خاصك تعمرها ضروري. هنايا الجنس، نوع الجنس، واش راجل ولا مرأة، راه باينة. هنا اللقب او الكنية ديالك، هنا الاسم، هنا لاج، العمر ديالك، هنا بروفيسيون، المهنة ديالك اشنو كدير، واش اتوديون، سالاريي، كوميرسون، مهم بزاف. هنا ريجيون، الجهة ديالك، ايميل، كدير الايميل ديالك، وكدي التليفون، الرقم التليفون. هنا تدير مود باس، مود باس ديال الايميل، عقلوا عليها، مود باس ديال الايميل. هنا هو فين كاين كود باغيناج، داك اللي عطيتكم. هنا كديروا هاد الكود، ان شاء الله غادي تفهموا داكشي دقة دقة. تدير 340 193 صافي. هاي فاش كتعمر هاد المعلومات ضروري دوز جو نو سوي با ان روبوت، غادي نضغط على هادي ضروري. فاش كتفاليدا بحال هكا، صافي هي تفاليدا، كدوز هنا جو مانسكري، صافي راه تسجل. فاش كتسجل صافي كدوز لهنا، الا قلت لكم كتولي كدوز لهنا ديما، كتفتح الحساب ديالك من هنا بحال هكا. ها هو هنا الايميل ديالك والمود باس، كدير الايميل والمود باس اللي ذكرت لكم، هذاك خاص بالايميل، وكتفاليدي هادي. صافي كنديرو جمو كونيكتي. هادي هي الواجهة اللي كتبان لكم فاش كتدخلوا الحساب ديالكم. هذا هو الحساب ديالي. انا بطبيعة الحال تفرجت في الصباح في الاشعارات، للاسف كون كاينين غنوريكم ديال الفي اي بي، مع مشارك في الفي اي بي حتى هو بصراحة كيسرع من مدة ومن جمع النقاط، كيقصر المدة وكتجمع النقاط بسرعة. هنايا باغيناج، غتلقى الباغيناج ديالك. هنا الدفع، طومبولا كديرها إلا عندك في اي بي بحال هكا، خاصها هادي بصحاب في اي بي. وكل سيمانة كيديرو قرعة تقدر تربح 10,000 نقطة، كتزيد من الحظوظ ديالك باش تستافد من
50,000 نقطة بشكل سريع. كدير اغتيسيبي. مهم كاينة غانيون فائزين. هدا الحساب ديالي، هنا فين غتلقى الحساب ديالك، النقاط وكلشي. هنا VIP، هاد VIP فيه مسائل ساهلة وزوينة بزاف. كيف قلت لكم تيسرع من جمع النقاط وكيقصر المدة ديال الفوز. بزاف ديال المسائل وإشهارات، كيجيوكم إشهارات زايدين. طومبولا شاك سومين بوغ غانيي 10,000 نقطة. كل سيمانة يربح واحد 10,000 نقطة. والدفع المدة ديالو على حسب 30 جوع، مرة كتكون 15 جوع على حسب. العكس كانت 60 جوع، 60 يوم، يعني مدة كبيرة بزاف. هادي تدور بين درهم صافي وشكرا.